السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الغاية اللي احنا كلنا كمسلمين عايشين عشانها في الدنيا الجنة، وإن ربنا ينجينا من عذاب النار. وده الفوز مصداقا لقوله جل وعلا: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ده الفوز. تخيل بقى كده، واحد يوم القيامة أبواب الجنة الثمانية بينادوا عليه عشان يخش من أي باب هو عاوزه. فيا ترى ويا هل ترى مين هم دولت أبواب الجنة التمانية هينادوا عليه عشان يخش من أي باب هو عاوزه؟ معانا أحاديث ياما، تعالوا نقرأها مع بعض ونشوف اللي فيه. تمام. أول حديث معانا: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أنفق زوجين في سبيل الله نودي من أبواب الجنة: يا عبد الله هذا خير. فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة. شباه وركز معايا عشان دولت مين. شوف انت من أهل مين وهتخش من انه باب. تمام. فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان. الريان ده باب الصائمين. ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة. فقال أبو بكر رضي الله عنه: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما على من دعي من تلك الأبواب من ضرورة، فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ قال: نعم، وأرجو أن تكون منه. أبو بكر طمعان في الجنة وبيقول له: يا رسول الله، طب هل ممكن واحد يدعى من الأبواب دي كلها؟ قال له: نعم، ويا رب تكون منهم يا أبو بكر. شوف دولت، وعيد الفيديو وعيد الحديث التاني. دولت مين؟ دولت الأصحاب الأعمال الصالحة بقى، اللي هو الصلاة والزكاة وكده. كل واحد هيخش على حسب هو من أهل إيه. تمام. تعال نشوف معانا الحديث التاني. وعن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما منكم من أحد توضأ فيسبغ الوضوء، يعني توضأ كويس، مش ماشي حالك. تمام. ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد الله ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. هتتفتح لك أبواب الجنة الثمانية تخش من اللي أنت عاوزه. تمام. حديث تاني. وعن عتبة بن عبد الله قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من مسلم يموت له ثلاثة من الولد لم يبلغوا الحنث إلا تلقوه من أبواب الجنة الثمانية من أيها شاء دخل. يعني إيه؟ يعني واحد مات عنده 3 أولاد ما بلغوش الحنث، اللي هو إيه؟ ما عندوش السن، يعني ما بلغوش، هيدعى من أي باب يخش من أبواب الجنة الثمانية. تمام. وعن عبادة رضي الله عنه أن النبي قال: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم روح منه، والجنة حق والنار حق، إيه جزاؤه بقى؟ أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. دخل الجنة على ما كان عليه من العمل. آخر حديث معانا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ده حديث يخص المرأة. تمام. إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها: ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئتي، اللي انت عاوزاه اختاري. ده خاص بالمرأة. تمام. اللي هتعمل ايه بقى تاني؟ اللي هتصلي ال5 فروض وتصوم شهر رمضان وتحصن فرجها، تمام، وتطيع زوجها، ايه جزائها؟ الجنة.
من أبواب الجنة الثمانية من أيها شاءت دخلت. تمام. وبكده نكون عرفنا من خلال الأحاديث النبوية اللي هيخشوا الجنة من أبواب الجنة الثمانية يدعون. تمام. ونرجو الله نرجو الله نرجو الله أن نكون منهم يا رب. تمام. كده خلصت الفيديو. يا رب يا رب نكون احنا من الناس ديت، ويا رب لو احنا مش منهم فتهيئنا يا رب ان احنا نكون منهم ونموت على طاعة. تمام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.